morning, boys. Stop, stop, my God. Good morning, boys. Morning, teacher. How are you? Let's begin with this word. Who would like to read it? Read. Communication. Communication. Ratib. Communication. أكتب عنها. Communication. The meaning. يعني اتصالات. In English. صح صح مظبوط، صح، مشان هيك صح. معناته انتوا هيك عملتوا كلمة واحدة. ضايلكم أربعة، ضايلكم أربع كلمات. مالك. Online shopping. بس بس بس. تسوق عبر الانترنت هي Online shopping. Online shopping. Online shopping. Online shopping. هي انتوا صار لكم كلمة وهن كلمة، ضايلكم كل جهة أربع كلمات. أيهم، just a minute. Read. Read. مين؟ Read. Reading. Virtual reality. Virtual reality. Word. Virtual. Virtual reality. ايش يعني virtual reality؟ Virtual الواقع الافتراضي يا أسامة. Virtual reality الواقع الافتراضي. هاي جاب لكم كلمتين أيها لغاية الآن. خامس جيم. خامس جيم. خامس جيم. كتالوج. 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 بس احكي بعدها. كتالوج. كتالوج. كتالوج ايش يعني؟ كتالوج. كتالوج. Yes، معناه هي يعني علامتين. Who would like to answer this word? This word. Ali, read. Read. Modern. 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 حديث أو عصري. حديث. حديث أو عصري، yes. شفتوا عاملين انتوا كم من كلمة؟ ثلاث علامات. Three words. لغاية الآن you have three words. طيب خلينا نشوف خامس جيم. Easy. بس بس. What's it? ألعاب. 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 Games means ألعاب، yes. هاي صاروا ماخذين أكم من وحدة؟ لا لا. 3. تعادل لغاية الآن. كم؟ نفس الشيء. ولا عاد بس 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 بس. استعمار. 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 أنا teacher teacher. ورني ورني. Transportation. لا بس transportation. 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 What does it mean? What does it mean? وسائل النقل. وسائل نقل. ممتاز ممتاز يا أيهم. أيهم صار لغاية الآن عارف لكم أربع كلمات، صح؟ لا. ثلاثة؟ لا لا. ثلاثة جابوا. خلاص ما بدكم جبت أربعة. هل هيك صرتوا أربع كلمات؟ أربع. ليش؟ طب تعال. لا تعال تعال خلص. بس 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 خلص خلص حجر. بس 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 أما بعد إيش؟ في حرف in English. English. Clean بصير. Clean ها. انتوا عارفين؟ In English؟ In English. بس اعطينا اياها الامتحان بس. الامتحان صار جاهز. Cleaning شو كمان؟ شو مش عارفينها؟ To make a place clean and without litter and To make a place clean and without litter. هذا هو المعنى. To make a place clean and without litter. نشوف الكلمة اللي بعديها. ايهاب جيب الورد بغداد. وين كمان؟ الكلمة اللي بعديها Wildlife park. Wildlife park. الهم الهم السؤال الهم. Wildlife park. بس animals and birds living in Living living in a place. A place. Animals and birds living in a place. هاي احنا بنسميها wildlife. Wildlife. طيب هلا السؤال هون future. Future. هاي من الوحدة السادسة. Future. Future. يا حاتم احسنت. Future معناها مستقبل. بس جبنا الخمس كلمات. طيب old fashion. بس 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 Old fashion. بس قدم بس قدم بالتراب. Old fashion. بس Mobile phone. بس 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 Mobile phone. هاي ماجد. هاتف ماله؟ بس بس ماله الهاتف؟ بس بس هاتف نقال. Yes، هاتف نقال. معلش معلش.